قبل ما نروحو la recette، هذه راهي mise à jour جديدة، كاين اختلاف في الشكل تاع logiciel، بصح يعني المضمون والمحتوى تاعو راهو نفسه. نروحو la recette، نروحو ل charges، ندخلو les charges ولا المخارج تاع الحانوت، نضغطو على ajouter. هنا نديرو اسم ال catégorie كيما حبينا، نديرو la date تاع اليوم aujourd'hui. هنا par exemple راح نديرو الغدا ب70,000، نديرو valider، تخرج لنا هنا في la liste. نروحو la recette، ندخلو ال mot de passe، نديرو valider. هنا كي نحبو نشوفو la recette تاع une date قديمة، نخيرو la date اللي حبينا ونشوفو، sinon هنا راح نديرو la date تاع اليوم، نضغطو على aujourd'hui، نضغطو على valider. هنا تخرج لنا la liste تاع les produits اللي بعناهم اليوم. عندنا هنايا الدراهم اللي راح نلقاوهم في la caisse هذا النهار، وهذا الربح الصافي تاعنا تاع la journée. هنا عندنا التخفيضات اللي درناهم للزبائن تاعنا، وهنايا المخارج ولا les charges اللي خرجناهم من la caisse. عندنا هنايا الدين اللي نسالوه للزبائن، هذا الحانوت شحال مقيوم مشري، وهنا شحال مقيوم مبيوع.